أهلا بكم مع الدرس الجديد من قبلنا، فهو يتعلق بأسئلة وأجوبة حول الصلاة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي الكبير محمد؟ أنا بخير وعافية يا أخي الصغير أحمد. لماذا جئت هنا؟ ماذا تريد مني؟ أريد أن ترشدني في بعض مسائل الصلاة. لماذا لا يا أخي؟ سل ما بدأ لك ولا تخف. يا أخي، هل ترك الصلاة متعمدا كفر؟ قد اختلف العلماء في التكفير به، وأكثرهم على أنه ليس بكفر مخرج من الملة، وليس مخرجا في النار، ولكنه عمل الكفار. وأما الاستهزاء بالصلاة فهو كفر بالإتفاق. يا أخي، ما هو العمل الذي يحاسب به العبد يوم القيامة أولا؟ الصلاة يا أخي، كما جاء في الحديث: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. الحديث. متى تفسد الصلاة يا أخي؟ الصلاة تفسد بعمل كثير، وبكل ما تفسد الصلاة. هل يمكنك أن تخبرني حول أهمية الصلاة؟ نعم يا أخي، بكل رحابة صدر. الصلاة واجبة على كل مسلم عاقل بالغ، سواء كان ذكرا أم أنثى، مسافرا كان أو مقيما، عبدا كان أو حرا. وقد أمر سبحانه وتعالى بالصلاة في القرآن الكريم مرات، وقد أكد النبي صلى الله عليه وسلم على أداء الصلاة تأكيدا بالغا في الأحاديث المباركة، وهي التي تميز بين المسلم والكافر، وهي التي تبرز المساواة الحقيقية إذا كان الناس قائمين في صف واحد. يا أخي، هل عندك قصة مضحكة حول الصلاة؟ نعم يا أخي. خفف إعرابي صلاته، فقام إليه عمر رضي الله عنه فقال: أعدها. فلما فرغ ثانية قال عمر رضي الله تعالى عنه: هذه خير أم الأولى؟ قال: بل الأولى. قال: لما؟ قال: لأن الأولى صليتها لله، وهذه خوف من الدرة. فضحك عمر رضي الله تعالى عنه. أشكرك يا أخي على هذه المعلومات. لا بأس، في أمان الله.